أهل الخير والإحسان. عسلامة ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله اخر فيديو فيه تحلية رمضان. كما تشوفوا لهنا عندي تحلية سهلة وبسيطة بمكونات متوفرة. نعملوا ابا تحلية. نتمنى يعجبكم الفيديو متاع اليوم. نتعدوا على المقادير وطريقة التحضير. باش نعملوا جينوازة عندي 4 عبات بيض، عندي 100 مليلتر زيت، 100 مليلتر حليب، كيس سكر، باكو سكر فانيليا، ورشة ملح. حطيتهم الكل نركبهم حتى لين يبيض الخليط، ومن بعد نزيد لي زنغريديوم تاعي الكل، ومن بعد نزيد عليهم الفرينه والكاكاو حتى لين نتحصلوا على جينواز. هذوما هكا المكونات، باكو خميره حلويات والفرينه. نركب حتى لين يبيض الخليط، ومن بعديك نزيد باقي المكونات. طريقه سهله وبسيطه نتحصلوا على ابن تحليه. باش ما نطولش عليكم، كملت ركبت كل شيء، دهنت تبقى الفور بالزيت والفرينه، وهذه الخليط اللي تحصلت عليه. وتوا دخلتها للفور 180 درجه. طابت الجنوازه نتاعنا، خرجتها باش نحضر السيرو. عندي كيس سكر وكيس ماء، غليتهم شويه وبعديك ضفت عليهم باكو عفوا مغرفه نسكافيه، يعني قهوه سريعه الذوبان، باش نغطس بها باش نسقي بها الجنوازه نتاعي. لهنا انا للامانه يعني سقيتها بالسيرو، جاتني حلوه شويه. انتم تنجموا تسقيوها مثلا بحليب، تزيدوه مغرفه نسكافيه وتسقيو بها. لهنا عندي زوز باكوات كريم شونتي، خليتهم في الكونجيلاتور نص ساعه، ومن بعد خرجتهم باش نضيف عليهم الحليب ونركبهم حتى نتحصل على كريم شونتي. علاش قلت لكم جيتني حلوه؟ على خاطر الكريم شونتي والسيرو اللي سقيت به الجينوازه حسيتها ياسر جاتني حلوة. معناتها بالباهي، حلوة بالباهي. هكا هو تنجموا انتم تعملوا اي كريمة متوفرة عندكم، حتى كريمة التشيز كيك. معناتها انا اليوم عندي متوفرة، عندي كريم شونتي، عملت كريم شونتي. المهم وراهي جات بنينة على الاخر، لكن انها حلوة شوية، حلية حلوة شوية. هكا هاو نقعد نركب الكريم شونتي حتى تطلع، ومن بعديك نخليها على جنب ونتعديو نعملو المونتاج متاع الكيسين ولا ليفيرين متاعنا. باش ناخذ الكيس اللي باش نحط فيه الكريمه نتاعي، باش نحط فيه معناتها كل شيء، وباش نقص به على حسب معناتها نقص به هو الجينواز كما تشوفوا هكا، باش نعملوا هو كطبقات معناتها في وسط الكيس. عملت عندي 3 كيسين، عملت 12 معناتها 12 طبقه كل كيس. لا مش 12 عاد 9 كل كيس عملت فيه معناتها عملت فيه 3 طبقات. خذيت السيروم تاعي وحضرت الكريم شونتي، حطيتها في البوش، وتوا لهنا خذيت الكيسين وباش نحط فيهم هذيك من الاول نحط طبقة الجنواز، ومن بعد نحط الكريمة ونحط الجنواز ونحط الكريمة ونحط الجنواز حتى لين يتعبى الكيس نتاعي ونتحصلوا على كريمة والا تحلية نودكم ومنشاهيكم. جربوا الوصفة وما تندموش. ومن الفوق زينتها بشوية كاكاو. تنجموا تعملوا كاكاو، انا عملت شوكولين اللي هي معناتها القهوة نتاع الاطفال. كما تشوفوا هكا عملت شطر بركة لزينة الكيس. نكمل الكيسين نتاعي الكل، ومن بعديك مسحتهم ونضيف الكريمة كالعادة، نضيف طبقة أخرى متاع الجينواز.
لا هنا نقعد نسمح الكيسان متاعي بالمغرفة هكايا، نقعد الكريم شونتي اللي فيهم باش يطلع لي معناتها طبقات يقعدوا ظاهرين بالباهي ويعطيو منظر سمح كيما تشوفوا هكا. وصفة سهلة وبسيطة كما قلت لكم ماهيش مكلفة وتحضر في دقائق، ونقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير وداير ان شاء الله وينعاد عليكم يا رب. كل متابعيني وكل صحابي وحبابي نقول لكم عيد سعيد عليكم ان شاء الله، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال. قد عدت يا شهر الهدى، يا رحمة تسع المدى، يا طهر قطرات الندى، يا كل معنى للجمال. أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام، أرواحنا مثل الحمام نشتاق من عام لعام. قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل، رمضان قد طاب الوصال. قد عدت بالأجر الجزيل، تعطي الكثير على القليل، بالفضل ميزك الجليل، رمضان قد طاب الوصال. أرواحنا مثل الحمام نشتاق من. وهذو ما هكا كانوا كويساتنا تحليتنا متاع اليوم، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم في فيديو قادم وبسلامة.